حبيبتي. ها شنو؟ حبيبي. ها؟ شبيه البزونة؟ تعاي انا جبت اياها، تعاي وياي. شبيه البزونة؟ راحت من يمك؟ هاي ايش لابسه؟ تعالي. يما يما قلبي. شنطر ناي. البارحة خليتي حمو، خليتي حمرة مني ومسكارة، مسكارة فوق، والميك اب وين؟ وين؟ لا لا تنزلين، بس دليني وانتي قاعدة. وين خليتي مسكارة؟ بعيونك؟ D3 عود خلتها قبالي، كل سبت اخذ حبة، وهسه هم اروح احلل يطلع نفس الشيء التحليل، ماكو اي تطور نهائيا. مو راضي هذا يستعدل عندي، ما ادري ايش بيه. والله صار لي شهر كامل، وحتى قمت اخاف احلل لان حيطلع عندي D3. هلا هلا بوتيك اسامة، هلا بالحب. البارحة قاعدة شسور شعري دا نشفه، طلعت من الحمام ولا شسوار مالتي لا صوت ولا نفس. يا معود عدل بدل ابد قفل. فحكيت ويا اسامة بوتيك اسامة اكيد المنقذ، قلت له اريد اقوى شسوار عندك، قال لي والله وصلتي. دز لي هذا راح اجربه، دز لي فرشه، دز لي هذا مال سواد الاتصال، sorry يا قلبي، هذا اللي مثل ما قلت لكم كريم تحت العين شوي يفتح لنا المنطقة اللي تحت العين اللي بسبب السهر، عدم شرب الماء، نقص واحد من ال vitamins، فتكون منطقة تحت العين ما تشبه بقية أنحاء الوجه. تصدقون أنا عمري حياتي ما مسولفت لكم على أي كريم يفتح المنطقة ما تحت العين، والله هسه صفنت نهائيا، لأن بصراحة نادرا ما أقتنع يعني بالمنتجات اللي توخر الهاي الهالات اللي تحت العين مال السهر. ف يعني مو ما اقتنع، انما اتخطى يعني، اتحذر، اتلاشى، ابتعد، لانه اخاف ما تطلع لنا نتائج حلوة وبعدين ترجعون علي. ف خليني اجرب هذا الحلو، يمكن ينطيني نتائج حلوة. واني هم اذا وصلني اي منتج للهالات ما راح اقصر وياكم. I love you.